السلام عليكم البنات الزينات، كي دايرين؟ ان شاء الله رمضان يكون دخل علينا وعليكم بالصحه والعافيه والستر. كما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم وصفه تاع الشاميه على طريقتي ولا قلب اللوز. انا نفضل انه نخدمها بالتشيشه اللي هو السميد داك الغليظ اللي يتباع في المحلات بالميزان. شوفوا كيفاش يجي داير. وهاد الوصفه جديده درتها لكم بالياغورت تاع فانيليا. كما راكم تشوفوا هذا هو الكاس اللي بديت به الفيديو، غادي نكمل به حتى لافا. درت عبار 3 كيسان تاع التشيشه هذه سميت جاي شويه غليظ، جاي غليظ كيما نقولوا هنايا سبيسيالمون للشاميه. والكاس الرابع درت نصه سميد تاع التشيشه ونصه الاخر سميد متوسط. سي بون زعما 4 كيسان. نعاود ناكد معكم 3 تشيشه، والرابع نصه تشيشه ونصه سميد متوسط. والتشيشه ماهيش تاع الحريره خواتاتي، غير باش نقول لكم التشيشه هذه تاع الشاميه سبيسيالمون تنباع في لي كروسيست ولا في لي بوصوالح تاع التوابل وكاع. الصينيه اللي درت فيها انا القياس تاعها 35 على 25. هيا لا، هذه الصينيه الاسطوريه كاع العائله الجزائريه بخاسك عندهم دروا فيها الشاميه كلش. انا هنايا درت لافاني. وسورتو البنات ننصحكم الحلويات كي تبغوا ديروا الشاميه جربوها بهذيك لافاني اللي فيها الاغوم تاع السيترون، فيها شغل ريحه السيترون تجي شابه بزاف. ودرت قرصه تاع ملح بيان سور. انا غادي نحطها في هذا الريسيبيون باش نبسسها كيما نقولوا هنايا هكذا. نعاود نخلط غايه باش هذيك لافاني تدخل في وسط الشيشه بيان مع هذاك الملح. نحطوها على جانب ونجيبو هذا الكاس تاعنا نديرو فيه عبار 2 كيسان تاع سكر. راك تشوفوا الكاس انا اللي بديت به. ناكد لك اختي كي تبدي بكاس كملي بيه حتى في الشاربه ديري نفس العبار. ونعاود نزيد كاس نصه ازيت ونصه زبده دايبه هكذا. انا هنا خبيت اختي باش تعاوني روحك وتعاوني الميكسور تاعك وغادي تخلطي بالمغرف مليح هذاك السكر مع الزبده وكاع باش كي تبقي تميكسي ما تنغبنيش. انا الغرض من هاد العمليه باش ندوبو السكر، سما باش ماشي نروحو نخلوه نطولوه يخلوه يبات بزاف ومنا وكاع، نعاونوه يدوب بيا. نعاود نزيدو هنا داك الياغورت تاع الفانيليا، اي نوع تاع ياغورت المهم يكون الذوق تاعه تاع فانيليا. ابري هنا غادي نزيدو ماء الزهر. ماء الزهر عندي نص كاس خواتاتي هكذا. راك شوفوا انايا الماء الزهر ما درتش بنفس الكاس، درت بكاس شويه تاع اتاي. درت ماشي كاس كومبلي، كاس الا ربع هاكا. غادي نطحن بيا تتخرج لي واحد العفسه كيما لاموس. بخي هاد لاموس ولا لي هاد الخليط غادي نحطوه على الشيشه ونبقوا نبزو غايه هكذا. وما نعجنوش ندركو شغل غير ندخلو هذاك السميد في هذاك المزيج السائل. نعاود نزيدو شويه ما زهر هذا ما كان، باسكو انا ديجا كشو ما كثرش الماء زهر بزاف هكذا. ومن الاحسن اختي ديري بملعقه ما كيما نقولوا ما تدركيش عليها وكاع باش ما تعجلكش هكذا. وبخصوص خواتاتي هاد الوصفه اللي غادي تقول لك منها، انا قبل كنت نديرها باللبن مكذبش عليكم كتجيني روعه تانيك. ميم كي درتها دو فوا ولا درتها بالياغورت جاتني بنينه وهايله زعما صراحه. دونك نجيبو البلا تاعنا ونكونو ديجا تليناه بالزيت ولا من الاحسن تلي اختي بالزبده وتحطي هذاك المزيج. شوفوا ما يجيش ناشف وما يجيش جاري بزاف، يجيك شغل يتمشى هايله. شوفوا كاني ندير بالهاد هكذا بهاد السباسيل. شوفي كراه يتمشى اختي ولا عفوا لا ماريس، شوفوا كراه يتمشى بيان المزيج هكذا. نعاودو نروحو نجيبو السباسيل كيما نقولوا نسولو السطح تاعه باش يولي ليس هكذا بهاد الطريقه. ونأكد لكم اختي كي تكوني تسوي في هذا السطح من فوق ما تدركيش كاع بغرب بزاف هكذا باش ما يخرجش هذاك شو ما تتعجلكش اختي وتجيك بيان ومليحه. ابخي هنا غادي نخلوها ترتاح وتخليها ترتاح اختي فوق 6 سوايع. ماشي شرط ليله كامله ولا فوق 6 سوايع، قادره ما تخليها حتى 4 ومعليش نورمال. وما تحسيها كشغل بيان شربت غايه وكاع هذاك المزيج
تغطيها اختي هكا باش ما تيبسلكش وكاع. ونقول لك اختي اللي تبغي تضاعف المقادير وعندها بلا كيما نقولوا كبير على هذا، تروح تضاعف غير المقادير. تسمى عوض اللي دير 3 كيسان اللي انا درتهم تاع تشيشه، تروح دير 4 ولا 5 ولا، وتزيد في كل شيء. وبيان سور هاد الصوالح توجور اختي عينك هي ميزانك، ماهيش سيونس اكزاكت. ابخي نروحو نديرو الشربات. عندي في الشربات كاس ونص تاع سكر مع 2 كيس، مع عفوا 3 كيسان تاع ما. وراك تشوفوا الشربات انا فضلت اني ما نديرش الليمون، ندير الليمون، درت البرتقال. توجور انا كي نبغي نشري التشينا دوك الحبات الصغار تاع التشينا كونجليهم، علاه باش نخدم بهم الشربات ولا هكاك عفسه تاع باتيسري، ولا توجور الشربات نديرها بالبرتقال. ها هو الماء كيما راك تشوفوا خواتاتي. عفوا هنايا الماء درت 2 كيسان ونص، شغل الكاس الزاوج الثالث نصه باش نعمره، عمرته بماء الزهر هكذا باش زعما تشوفوا بعينيكم. الكاس الثالث كان ها ولا نصه ماء، والنص الاخر درته ماء الزهر. ها ولا غادي ندير قدامكم باش تشوفوا غايه. هذا دليل على اني راه غالبني شويه رمضان كي قلت لكم باللي 3 كيسان كاع كومبليمون. فوالا. ونخلي الشربات تكتك على النار كيما نقولوا هنايا، غير تطبخ تشوفوها تغلي الغليه الاولى الزوجه طفوا عليها باش ما تقالش بزاف. هنا نروحوا الغدوه كيفاش 6 سوايع، قلت لكم الغدوه عفوا كيفاش 6 سوايع. نروحوا نقسموها على هذه الطريقه، وكي نقسموها ما نهودوش خدمي حتى لتحت، وندير فوقها لوز ولا الجوز. هنا يا اختي غير اللوز قبل ما تحطيه في الشاميه تاعك كوني مشمخات، يعني شمخيه قبل بساعتين ولا ساعه باش كي تحطيه على النار ما يتحرقش. ودائما طيبيها على نار 200 درجة مئوية. اون فوا تشوفوها طابت من التحت والطروف الجوانب تاعها قلعوا يتحمروا بيان، شعل عليها من الفوق. واذا كانت الفوق تاعك فونتيلي ولا نورمال، خليها طيب شغل هوديها قاعد تحت ابخي غادي تحمر من الفوق بيان سور. وهنايا وهي سخونه نروحو نديرو فوقها الشربات، بيان سور الشربات تكون بردت تاعنا هكذا. كي تشربيها بيان اختي بالشربات، تقدي تعاودي ترديها للفوق وهو سخون، ما مشيتش عليه غير على السخونيه تاعه هكذاك باش تعطينا داك اللون المحمر من الفوق. وانا ملاحظه اخواتي الشربات ترميت فيها كيما نقول غير مغرفه صغيره تاع الفانيليا، لاني شريتها كشغل فانيليا بذوق الليمون. ابخي هنا يا خواتاتي بعد ما تخرجوها من الفوغ وديك 5 دقائق ولا لي قعدتها جوست باش تشربت هذاك السيرو، نخلوها ترتاح كيما نقولوا ليله كامله ولا فوق 6 سوايع باش تقدروا تاكلوها بيان. المهم تحسوها بنينه وطريه وتتشكل غايه كيف كيما نقولها، تقدري اختي تقطعيها مربعات بما يتخسر الشكل تاعها. انا هنايا كنت خليتها ليله كامله، والغدوه من داك كانت لقيت خيتنا بنوتي صغيره راه بدات بها دشنتها وقلعت ترونش وكلات. تما لا عجبتها وجات الله الله باش نقول لكم واش نحكي لكم خواتاتي. هنا يعني قطعت لها ترونش وعطيتها الذوق. وليكن في علمكم انه هاد الوصفه كنت درتها نهار قبل رمضان. هاي انا قدامكم شوفوا. انا بغيت ندير لكم بالمغرفه باش تعرفوا كيفاش جات طريه، والله الله يعني تدوب في الفم وبنتها بنه ما نحكي لكمش. ان شاء الله اختي تجربي هاد الوصفه، وهاد الوصفه حتغنيك الف مره على الوصفات اللي حتشريهم من برا ولا الشاميه تاع برا. هكذاك اما ديري ريحه رمضان في دارك، ريحه قلب اللوز، وصراحه سهله ما تاخذ لا وقت لا دراع لا والو خوتاتي. من بهاد الطريقه تاع الياغورت والميكسور غادي تخليها ما تريحش بزاف وفاسيلمون ديريها في نهارك تاكليها. المهم نقول لكم شهيه طيبه وصحه رمضانكم.